السلام عليكم. وعليكم حسين. السلام ورحمة الله. انا جيت على الخلطة السحريه. هيو. الخلطة الذهبية. شلون طلع ذنيك انطيتك اياهن؟ ويخبل. طيبات شوي لو كثير؟ لا حيل. هيو عندنا الخلطة السحريه والخلطه الذهبية، شلون الطيبات هي؟ حيل حيل. على انا رجعت راسي. تاخذ مرت الاخ. شلون ايش قد سعر العلبة؟ 2000 دينار. كم علبة سعرها؟ اثنين؟ ايه. من ذيك المرة؟ اي حديث. على راسي تبشر. ايش تنصح الناس تيجي هنا تاخذ لو مو طيبة؟ ان شاء الله، لا ان شاء الله دوم كلها تجي تاخذ. على راسي والله، تحياتنا لك. شو اسمك انت؟ تعال لي جاي. عبد الله. تعال الفنجر مالنا عبد الله شلونه؟ والله يخبل. هاك هاي 1000 دينار. يستحق واحد يعني يجي؟ يستحق. تحياتنا لك حبيبي عبد الله. تحتاج شيء؟ تسلم. على راسي. شلونكم يا ولد؟ باكم. تعال جاي، تعال جاي. من وين جايين؟ من مامون. هاي ثاني مرة هسه ترجعون، قبل شوي جيتوا اخذتوا كاسات، ثلاث كاسات. شنو السبب اللي خلاكم ترجعون؟ طيبة لو مو طيبة؟ فنجر مالك رقم واحد وطيبة. أنا أول مرة تجون علي يمكن؟ إيه، أول من ساعة يعني اليوم أول مرة، حلو؟ اليوم. تحياتنا لكم. على سبت. والنعم كفت نعم. هسه مش قد رايدين؟ 3000. من 3000 يعني ذنيش ما كفن؟ إيه، ما جيتوا تاخذون من الكبيرة. تحياتنا. شو تقولون للناس هنا يجون لو ما يحتاج؟ لا، لازم يجون رقم واحد. شو اسمك أنت؟ زكريا. وأنت؟ مسلم. وأنت بكر. تحياتنا لكم على راسي. حي الله هنا بحي المامون، نتشرف بالكبير وبالصغير من وين ما تجونا، وتحياتنا لكم متابعينا الطيبين على الراس.